يالله يا رافع سماك ارتفاعي، مدك ولا مد اليدين البخيلة. أنا اللي ضاقت علي المساعي يشكي على راعي العطايا الجزيلة، وأنا اللي جاني من الربع داعي عنك ما روحي عليهم ثقيلة. أقلط بجنب الضيف واقصر ذراعي واشره على راعي الذراع الطويلة. سلام. اللي يلوف بها الصحن ما يراعي وشج الصحن ما يقنعه عن قبيلة. سلام. وأنا اللي جا الضيف مديت باعي ورزقي ورزق الضيف ربي وكيله. يقلط على هبات ريح ومتاعي ومهيلات ما بهن جنزبيله. نعم. وادور اغلى ما يسام ويباعي واشريه لو ان الدراهم قليله. انا ادري ان المدح كثرة ضياعي لكن حدينا على المدح ميله. تحس هرجة رفيج صناعي وده يشب النار بين القبيلة. يقول انا الشبعان وانتم جياعي والهزل ما تصعب عليها الهزيله. عزيلكم يا اهل القلوب الوجاعي ما تخجلون من العلوم الرذيلة. بعض السوالف لبسوها شراعي مقعادها في بيت أهلها جميلة. الناس في نعمة ومان وقناعي حتى الفقير اللي قليل حصيلة. بسائر أصحابي وعيش اجتماعي ونضاق منا مجلس ما نجيله. نضرب تهاتيه الدروب الوساعي والبعد عن من لا يبين فضيلة. من لا يجي سبع كلتها السباعي ومن لا يشيل الحمل لا يرتكيله. الله من قلب يزوع عن زياعي زوع الرساب اللي عطنا المسيلة. عصرية يوم الرعايا رياعي وقدامها من زين الأزوال زيلة. في حازن عشبه جديد المراعي يوم بعد يوم يعله مخيلة. يا مل طرف يصبح الصبح واعي ما به لا نجم بدا ما يخيله. قام من هواجيسيه هجوم ودفاعي وتصافق ان القلب وعمن دليله. الاولى تاخذن طواف الوداعي والتاليه تاخذن قلبي وسيلة. واللي ارتكز في ثومة القلب شاعي يبطى علي الصبح ليلي وليلة. قلوا زحازيح الرجال الشجاعي وكثروا مصدين القلوب العليله. هدامة المجلس خباث المساعي كل على جدله يوم شليله. ان قالوا الليلة وعد واجتماعي تجمع والخاتمه مستحيلة. هذا لكز هذا وهذاك فاعي واصواتهم صلبه ولا رياه تيله. ان كان مال الدار والزرع راعي جل السبل ما باقي الا قصيله. يا دار وين مشيدين الرباعي وجدي عليهم وجد مجنون ليلة. اقفت بهم شهب الليال الجياعي وعظامهم تحت النثايا الهليله. وجدي عليهم وجد طفل الرعاعي الموت ذب امه وابوه خليله. اللي عطوها الثدي عاف الرضاعي سنة ولا عند خشم فتيله. واللي عطوها الزاد جر النواعي لما تروجب له لبون يشيله. صوته تقطع في حشاه انقطاعي وعزي الحالي ويا عزتيله. اشكي على قوم تحل النزاعي حكام بين العميل وعميله. آل السعود مسيرين السواعي من فوق غبات البحور المهيله. نقالة البيرق حصون الدفاعي سهوم المنايا للسيوف الصقيله. انظارهم منها يولع شعاعي وسيوفهم منها العوادي ذليلة. عيال حر ما ابتدعها ابتداعي قيدوم ركب عقبن الثميله. صقر الحجاز ونجد حر شجاعي مروي سنان السيف من جيد خيله. اشكي عليهم لوعتي والتياعي وعينني غازلها السهر وتغزيله. يا سلام، بيض الله وجهك، طيب الله وجهكم سنة. والله مبدع مبدع يا ابو فهد، ما يحتاج احنا تلاميذ في مدرسه.